شيطان مستنيك عند مفترق الطرق وانت في أسوأ حالاتك يائس. حلمك بيضيع قدامك ولا حول ليك ولا قوة. مستعد يلبي كل طلباتك، لكن الموضوع مش مجاني، في مقابل. صفقة صغيرة هتعملها، حلمك مقابل روحك. فيا ترى هل انت مستعد ولا لا؟ روبرت جونسون اتولد سنة 1911. كان في بيت زحمة، عنده 10 اخوات. ايه المميز في روبرت؟ ولا اي حاجة، ما عندوش موهبة من اي نوع. لما الاسرة الكبيرة دي اتنقلت للمدينة، روبرت اكتشف ان هو عنده شغف بالموسيقى، خصوصا ان اخوه الكبير علمه العزف على الجيتار. الحقيقة هو كان عنده الشغف بس ما كانش عنده الموهبة. الموسيقى اللي كان بيعزفها على الجيتار ما كانتش بتعجب حد، حتى انه قال ان استاذ الموسيقى بتاعه قال له سيب الجيتار ده، الناس اتخنقت واتجننت من عزفك. طبعا ما كانش يقصد اتجننوا بالمعنى الايجابي. واضح ان زمايله ما كانوش اصلا طايقين العزف وشايفينه ان هو نشاز. ومع ذلك روبرت ما تأثرش بالكلام ده ولا خده على محمل الجد، وكمل مسيرته الفاشلة، ومن فشل لفشل لفشل. ولما كبر وبقى مؤدي موسيقي متجول، كان بيعزف في الشوارع والبارات والحفلات، ومهما عزف ومهما حاول للناس ومهما قال، بس الناس ما كانوش قابلينه. ويقال انه في ليلة من الليالي اللي عزف فيها في بار مثلا، بلاش نقول اسمه، من كتر ما الناس انزعجت قوي، مدير البار او حد ليه شق طرده. وعشان الناس كانوا بيرموه بحاجات زي المناظر اللي احنا بنشوفها في الافلام الابيض واسود دي، خرج يا عيني من البار وهو مكسور. وبعد الحادثة دي روبرت اختفى تماما، محدش شافه لمدة 6 شهور كاملة. لكن ده ما كانش غير الهدوء اللي بيسبق العاصفة. روبرت رجع بعد ال6 شهور دول عزف، والمرة دي عزفه كان رهيب قوي. كان متمكن من الجيتار وغنى بصوت جميل جميل جدا، ولحن مميز وكلمات عميقة، وكأنه اتبدل بقى شخص تاني. وهنا بتبدأ القصة، قصة الصفقة اللي عملها روبرت جونسون. عمل صفقة مع الشيطان. القصة بتحكي إن روبرت مشي مفترق طرق في ليلة من ليالي أكتوبر الباردة، والقمر كان بدر منور السماء. روبرت كان يائس، محبط، حزين، بيفكر في الكلام السلبي اللي اتقاله عن انعدام موهبته. وهناك في المفترق وقف مدة طويلة. الطريق كان ضلمة مهجور، محدش غيره كان موجود. سمع وقتها صوت كلب بيتألم في حفرة، ومع الأنين ظهر راجل بشرته سودة، كان لابس هدوم سودة. الراجل الغريب ده قال له اتأخرت ليه يا روبرت جونسون؟ وبعد ما كان الراجل ده قاعد، قام من مكانه واتمشى لحد لما بقى بالظبط في مفترق الطرق، وكمل كلامه لروبرت وقال له قدامك حاجة من الاتنين، يا ترمي الجيتار اللي معاك في الحفرة ده مع الكلب، أو تحتفظ بيه وتعزف عليه أحسن من أي عازف جيتار. مهما كانت الناس سمعت قبل كده مش هتسمع زي ألحانك. وعلى فكرة أنا عارفك يا روبرت. روبرت وقتها شاف القمر حجمه بيكبر وبيكبر، وبقى مشرق بزيادة، وصوت نباح الكلب بقى حاد أكتر. اترعش، قال إن الكلب ده اتسعر أو اتجنن. الراجل رد عليه وقال له إن الكلب ما اتجننش، الكلب ملك ليا، بيعمل اللي أقول له عليه. بعدها روبرت سمع صوت عواء الكلب، صوت ما سمعوش في أي حيوان قبل كده. لكن الملفت إن هو كان بإيقاع معين، إيقاع منتظم. أوتار الجيتار بدأت تتهز. روبرت بص للحفرة والأول مرة يحس إن الكلب ده مش زي أي كلب، كأنه جاي من مكان مظلم مخيف، الجحيم مثلا، وجسمه كله ارتجف. الراجل الغريب ده قال له الكلب مش للبيع، لكن صوت الجيتار ممكن يبقى ليك، ده صوت موسيقى البلوز. روبرت رد عليه إن الألحان دي لازم تبقى بتاعته، وفهم إن هو هيمضي على اتفاق ما، وإن الاتفاق ده مع قوة مظلمة. وقال للراجل أمضي فين بالظبط عشان أخد الألحان دي. الراجل قال له إنه مش محتاج يمضي، كل اللي المفروض يعمله إن هو يفضل يمشي في اتجاه الشمال، لكن يعمل حسابه إن هو هيبقى فيه تمن يدفعه وعواقب، وإنه لازم يبقى مستعد. طبعا روبرت سأل عن اللي يقصده، قال له إن الناس هتتهوس بالموسيقى بتاعته، وإنه هيبقى له شأن كبير جدا في عالم الموسيقى والبلوز. وفي المقابل إيده اللي هي إيد الشيطان الشمال
هتفضل ملفوفة حوالين روحه للأبد، روحه مقابل الهبة اللي هيديها له. وقال له كمان إن دي مش أي مفترق طرق تاني، لا، وشاور له على علامة إكس على الأرض، وقال له إن هو عامل العلامة دي مخصوص، وإن هو كان مستنيه مخصوص جدا وعارف إنه جاي. وفي رواية تانية بتقول إن الراجل الغريب ده هو اللي مسك الجيتار ولعب في أوتاره واداه تاني لروبرت. ولما روبرت رجع يعزف عليه، العزف كان ساحر، وإيده كانت سلسة جدا عليه وقادر يتحكم فيه وبقى متمكن. أيا كان، في أصحاب النظرية الخارقة للتحول بتاع جونسون بيقول إن هو عمل صفقة مع الشيطان. لما رجع جونسون وظهر تاني للناس وعزف، الجمهور اتفاجئ بالموسيقى بتاعته. ده موهوب، غير الشخص الفاشل تماما عديم الموهبة اللي وجع دماغهم بعزفه من 6 شهور بس. وفي منهم اللي ادعى انه سمع صوت جيتارين مش جيتار واحد، واللي سمع الجيتارين بقوا بيتلفتوا وبيدوروا على العازف التاني، لكن محدش شافه. المفروض ان روبرت كان واقف في ساحة العرض لوحده، وده اللي خلاهم يعتقدوا ان الشيطان نفسه كان بيعزف معاه. الملفت في قصة روبرت اكتر من كل اللي فات هو كلمات اغانيه، الكلمات اللي أبدت فرضية صفقته مع الشيطان، زي أغنية كروس رود بلوز أو بلوز مفترق الطرق، اللي كلماتها بتقول: رحت المفترق الطرق وركعت على ركبتي، خسرت روحي وبقى معايا موسيقى البلوز. وأغنية هيل هوند اون ماي تريل أو كلب الجحيم في طريقي، اللي كلماتها بتقول: في طريقي لقيت كلب جحيم. وشوية كلمات مش مفهومة زي ما تكون رسائل مبطنة، كلمات ليها معاني مخفية بيتكلم بيها مع شخص مجهول وبيفكروا بمسحوق سخن جدا رمى عليه. وأغنية Up Jumped the Devil أو الشيطان ظهر، كلماتها بتقول: شفت البلوز في صورة راجل اتسبب لي في جروح رهيبة جدا ومفيش طريق للرجوع. موسيقى البلوز استهلكتني، قتلتني شوية بشوية. وبكده روبرت أغانيه المعروفة بتتكلم عن كيان غامض وعن كلب جحيم وعن استهلاك ليه أو لروحه، وكمان مفترق طرق وطريق ما فيهوش رجوع. غريبة مش كده؟ في رواية بتقول إن والدة روبرت كانت معاه لما مات، وقالت إن هو كان عارف إن هو بيموت، وإن هو قال لها تشيل الجيتار من جنبه، وإن دي أداة الشيطان، وما بقاش عايزه وبيدعي ربنا إن هو يخلصه. على فكرة، روبرت جونسون مش أول ولا آخر واحد اتقال إن هو عمل صفقة مع الشياطين، دول كتير قوي. منهم مثلا تومي جونسون اللي برضه كان موسيقي، ويقال إن هو بنفسه اعترف وقال اللي يروح لمفترق الطرق قبل نص الليل لوحده، الشيطان هيبقى عارف إن هو هناك. هيظهر راجل أسود، راجل كبير، وهياخد الجيتار اللي معاه ويظبط الأوتار بتاعته. وادعى إن ده اللي حصل معاه. شايفين الشبه ما بين قصته وبين قصة روبرت جونسون؟ في موسيقار أقدم منهم بكتير اسمه نيكولو، عاش في القرن ال18 وهو من أعظم عازفي الكمانجة في العالم كله، وابتدى في تأليف المقاطع الموسيقية وهو عنده 7 سنين بس، وفي سن 22 سنة بقى نجم، وكان عنده قدرات كبيرة جدا في العزف، قدرات مستحيلة مش أي حد يقدر يعملها. ولما أقول مش أي حد يقدر يعملها، ما أقصدش في العصر بتاعه، لأ، ده في كل العصور حتى دلوقتي، لأن الطريقة اللي عزف بيها بتتطلب صوابع طويلة بشكل غير طبيعي ومرنة جدا جدا كأنها مطاطية. وده هيحصل بشكل من 2: يا إما يكون بيعاني من متلازمة ما مثلا، يا إما حاجة تانية خارقة للطبيعة. وبسبب كده ناس كتير كانت معتقدة إن القدرات دي سببها صفقة ما عملها مع الشيطان، وفي اللي ادعوا إن هم شافوا معاه شيطان فعلا على المسرح وهو بيأدي عروضه الموسيقية. وكمان في اللي بيزيد على كده وبيقول إن المصدر كانت أمه اللي كانت مهووسة، كانت عايزاه يحترف الكمانجة بأي طريقة، وإن هي اللي استدعت الشيطان ده، استدعته عشان يدي لابنها الموهبة العظيمة والمميزة دي. لما الراجل ده كان بيموت زاره راجل دين، ولما شافه اتجنن قال له امشي سيبني، وده اللي أكد للناس إن هو عمل صفقة مع الشيطان ده، عشان يعني ما كانش قادر يتعامل مع أي رمز من رموز الدين. كمان كان في عازف جيتار كان اسمه جيمي بيج، وده كان مهتم جدا بتعليم ليستر كراولي، التعليم اللي كان مضمونها تنفيذ الرغبات مهما كانت والتركيز على الأنا، يعني نفسك وبس. كان معجب جدا بالساحر أليستر،
لدرجة ان هو اشترى البيت اللي كان في يوم من الايام بتاعه، وكان مؤمن ان البيت ده مسكون. حكى عن اصوات كتير وغريبة كان بيسمعها، وحكى كمان عن تفاصيل لناس ماتت في البيت ده. ويقال ان في اغنية معينة عزف فيها لو اشتغلت بشكل معكوس الناس هتسمع شياطين بتتكلم. الحقيقة ان لحد النهاردة في كلام عن مشاهير بالذات في مجال الموسيقى، في كلام ان هم باعوا ارواحهم للشياطين، او عملوا صفقة معاهم، او مع جماعة بتمثل حزب الشيطان وخدامه. وفي منهم خصوصا في الغرب بيقولوا كلمات عجيبة في اغانيهم، كلمات بتدي المعنى ده، خدمة الشيطان، سواء بشكل صريح او ضمني، زي الترويج للفواحش اللي اكيد بترضي الشيطان. وبرغم الكلام الكتير عن علاقة الشيطان بالموسيقى، إلا إن في شخصيات تانية كتير جدا اتقال عنهم إن هي عملت صفقات مع الشياطين، ودول ملهمش أي علاقة بمجال الموسيقى ده، زي البابا سيلفستر الثاني. سيلفستر الثاني كان متألق في مجال الرياضيات والفلك والميكانيكا، وهو اللي اخترع بندول الساعة. ده غير إن هو ألف كتب كتير جدا في الرياضيات والعلوم الطبيعية والموسيقى والفلسفة. الراجل ده بعد ما مات انتشرت قصص كتير جدا بتقول ان هو عبقريته كبيرة قوي، دي ما جاتش قبل كده. دي كانت نتيجة صفقاته المشبوهة، وهي صفقة عملها مع الشيطان نفسه. وبالنسبة لكورنيليوس أغريباس، فده راجل درس القانون والطب، وليه عدد من الكتابات الغامضة في اللاهوت والكيمياء، واتقال عليه ان هو مارس السحر وعمل 3 كتب عن السحر. وانتشرت قصص كتير جدا عن ان هو عمل صفقة مع الشيطان. وعندنا اشهر ساحر تقريبا على مر العصور، أليستر كراولي، اللي من وهو طفل كان متمرد على التعاليم الدينية، وامه نفسها وصفته بان هو شيطان، واتهمته بعبادة ابليس، وهو سمى نفسه الوحش. وكتب في واحد من كتبه: كنت في صراع مع الموت، والشيطان سعى ان هو ياخد روحي. ومعروف عنه ان هو شعاره كان اعمل اللي انت عايزه، بمعنى ان الواحد المفروض يطلق رغباته وما يأيدهاش ابدا مهما كانت الرغبات دي. والراجل ده قصته طويلة قوي، ممكن نتكلم عنه في فيديو لوحده بعدين. طب اشمعنى الموسيقى؟ ليه كلام كتير اتقال عن علاقة ابليس والشياطين بالموسيقى بالذات؟ هل في موروث تاريخي بيدعم العلاقة دي؟ الحقيقة أيوة، في قصة عن أهل الكتاب عن أصل الموسيقى، وقصص أهل الكتاب لا تكذب ولا تصدق لو ما فيهاش أي حاجة تنفيها أو تثبتها. المهم إن القصة بتحكي إن إبليس اتشكل في صورة غلام لراجل من نسل قابيل، وعرض عليه يبقى خادم ليه. وبعد كده بدأ ينفخ في مزمار كان معاه، بدأ ينفخ قدام الراجل ده. الراجل استغرب وبلغ الناس كمان بالموضوع ده، فالناس بقت بتيجي تسمعه، وبعد كده عجبهم صوت المزمار، والموضوع اتطور وبقوا يعملوا عيد كل سنة. سواء القصة دي صح أو غلط، أو قصص الصفقات بتاعت الموسيقيين مع الشيطان دي صح أو غلط، إنما الأكيد إن الموسيقى والأغاني ليهم تأثير طاغي على الناس. وده لأن الأغنية في شريحة كبيرة جدا من الناس بتسمعها، وسهل إن هي تدخل البيوت، وسهل إن هي تشتغل في أي مكان. وممكن الشيطان يستغل ده ويكون ظهر بشكل صريح للموسيقيين، أو يوسوس ليهم بأفكاره اللي عايزها تنتشر، وفعلا تنتشر عن طريق الكلمات، من ضمنها الترويج للفجور ولكل حاجة حرام وضد الفطرة البشرية، أو انتشار أنواع صاخبة جدا من الموسيقى تبوظ الأعصاب. ويقال إن هي ممكن تستدعي شياطين، والشخص اللي بيسمعها بيتمس منهم. ده غير طبعا الحفلات الخليعة اللي بتتذاع فيها الأغاني دي، وبتشجع الناس على الفجور وعلى الكبائر. ومش الموسيقى بس اللي ليها تأثير رهيب على تقريبا كل العالم، الفن والموسيقى والإعلام بأشكاله المختلفة، اللي من ضمنها السوشيال ميديا اللي في العصر الحالي، وغيرهم كتير جدا من المجالات اللي قادرة إن هي توصل لكل واحد في العالم. في البيوت كمان، يعني الواحد ما بقاش محتاج إن هو لا يروح حفلات ولا سينمات، الحاجة بتجيله لحد عنده وهو قاعد على كرسيه. كل دول ممكن يبقوا أدوات لتدمير البشرية والفطرة السليمة، زي ما ممكن يكونوا أدوات لتنمية العقل والتركيز على القيم والأخلاق والتعاليم الدينية والمحتوى الثقافي والفن الهادف. انتوا ايه رأيكم؟ هل فعلا روبرت جونسون وغيره من اللي ذكرتهم عملوا صفقة مع الشيطان؟ باعوا أرواحهم مقابل شعبية وفلوس وموهبة؟ ولا دي مجرد أساطير وكلمات الأغاني دي ما هي إلا كلمات ملهاش أي معنى؟ ولا ممكن تكون فعلا لرموز شياطين، بس ممكن تكون شياطين إنس مش جن؟
والله أعلم. مستني رأيكم. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وتقرير النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.